الا كنتي شاب وكتحس براسك ضايع، هاد الفيديو ليك. انا عندي 17 عام، ما عندي لا ملايين ولا شركات، ولكن عندي هدف نطور راسي ونبنيه من الصفر. السلام عليكم، انا سميتي زكريا وهذا هو اول فيديو لي في هاد القناه. الصراحة قبل ما نبدا كنقول ديما هاني كاع قدمت هاد المحتوى، شكون غيسمع ليا؟ واش عندي اصلا ما نقدم؟ وانا اصلا الا كاع درت هاد المحتوى واش غنجح فيه؟ حتى لواحد النهار فهمت الا بقيت كنتفرج غير في الحياة ديال الناس عمرني غتبدل في حياتي انا شي حاجه. ولهادشي علاش انا دابا باغي نبدا في صناعة المحتوى. ديما كنضيع الوقت ديالي غير في ال scrolling وفي الفيديوهات القصيرة بحال انستغرام، تيك توك و les shorts في يوتيوب. ديما كنقول غدا غنبدا، ولكن عمرني بديت. هاد القناة ما غاديش نكذب عليك ونقول لك مليونير في شهر، بالعكس غادي نوثق الرحلة ديالي الحقيقيه، كيفاش غنطور من راسي ونتعلم المهارات ونخرج افضل نسخه مني. اش غادي تستافد الا درتي ليا follow في هاد القناه؟ في هاد ال page هادي غادي ندوي على بزاف ديال المواضيع مهمة بحال الانضباط، ال business، وكيفاش تستغل الانترنت باش تخرج افضل نسخه منك وتطور من الذات ديالك.